السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بألف خير. النهاردة كده فراخنا عندها أسبوع، النهاردة اليوم السابع. احنا لسه طالعين بعد فترة الإظلام، زي ما قلنا بنعمل إظلام من بعد اليوم الخامس، من بعد اليوم الرابع بنبدأ اليوم الخامس. وطبعا ده مفيد جدا في تحويل الفراخ زي ما قلنا الحلقة اللي فاتت، وزي ما شرحنا في الدورة اللي فاتت برضو فايدة الإظلام للفراخ البيضاء، خصوصا النوع القب اللي احنا بنربيه ده. احنا دلوقتي الارض زي ما انتم شايفين طبعا طول النهار ما اتنضفتش، فهننضف دلوقتي وبعدين نحط العلف ونحط عليه الخلطة بتاعتنا ونظبط المية ونغسل السقايات، وكمان هنوزن النهاردة عشان نشوف الدورة بتاعتنا دي ماشية ازاي. المفروض ان النهاردة يكون الفراخ ميزانها 180 جرام، في اول اسبوع بيبقوا 180 جرام. فاحنا هنوزن نشوف الدورة ماشية معانا ازاي، يا ترى ماشية مظبوط ولا الاوزان متأخرة، عشان نبقى احنا ماشيين بالظبط وما يبقاش عندنا اي غلطة ان شاء الله، ونطلع اوزان ممتازة على اخر الدورة. هننضف الارض وبعدين نجهز كل حاجة ونرجع لكم تاني. شايفين دي كمية الفضلات اللي بتطلع منهم يوميا، فهنلمها دلوقتي في كيس طبعا وتترمى. ما نستهونش ان هما لسه تحتهم مش باين او تحتهم نضيف ونقول هننضف كل يومين، لا، يبقى التنظيف كل يوم احسن. طبعا هيفادي الكوكسيديا وامراض الفرش، وهي سهله خالص، مجرد ما بنعمل كده بنلاقيها نضفت وانجردت معانا. هنلم ده بقى وبعدين نجهز خلطه الفراخ، بس نغسل ايدينا لان طبعا مطرح الزرق بتاعهم ما يبقاش فيه فيروسات ولا حاجه. هنغسل ايدينا وبعدين نقلب الخلطه بتاعه الفراخ. معانا العلف بتاعنا اهو، هنحط عليه على الكيلو 2 جرام حلبة، 2 جرام حلبة مطحونة، او معلقتين، معلقة صغيرة ممسوحة على الكيلو. ال2 جرام دول على الكيلو، تمام. ومعاهم كمان 2 جرام كركم و2 جرام حبة البركة. ده اللي احنا هنحطه النهاردة. احنا قلنا الكركم ما بنستغناش عنه. في ناس بتحط التمن على الشكارة ال25 كيلو مرة واحدة وتقلبها كويس ويستعملوها بقى لحد ما تخلص، وفي ناس يعني ما بيعرفوش يقلبوا الشكارة او ما فيش امكانية ان هم بقى يفردوا ويعملوا، فبنحط كده بالكيلو. وهنحط معلقتين اهو 2 جرام حبة البركة، وهنقلب بقى العلف كويس ونحطه قدام الفراخ. هنخلط بقى ده كله كويس مع بعضه تقليبه كده ونحطه قدام الفراخ كده. دي تبقى خلطة النهاردة بتاعة العلف. هنكتر هنزود السقايات والعلافات عشان قلنا ما يحصلش تفاوت اوزان. الناس بقى اللي كانت بتسأل عندها فراخ احجام صغيرة وفراخ احجام كبيرة، انا هقولك دلوقتي الحل. بس الناس اللي لسه اول مرة تشوفني يا ريت تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. دلوقتي بقى الناس اللي بتشتكي من ان الفراخ اوزان ضعيفة واوزان كويسة، انتي بتبقي كده المكان اولا ممكن يبقى ضيق او عندك نقص في العلافات والسقايات. يعني مثلا عندي عدد فراخ وحاطه لهم عدد صغير من العلافات والسقايات، ففي فراخ بتاكل وفراخ لا، فده غلط طبعا. هنوسع عليهم المكان ونزود علافات وسقايات عشان الفرخ ياخد فرصته في الاكل، ويبقى عندك الميزان كل واحد او وزن الفراخ والحجم كل واحد، تمام. هتنقلي لو عندك بقى مثلا عدد كبير احجامه صغيره، هتنقلي الاحجام الصغيره دي تحطيها في مكان لوحدها، او تحجزي بينهم وبين الفراخ الكبيره، وتنقلي الحبه الصغيرين دول في جنب وتحطي لهم علف وتحطي لهم ميه بزياده، وتعملي بقى خلطات لزياده الوزن. طبعا الخلطات دي بتبتدي من بعد ال15 يوم، زي خلطه البصل وزي العسل والخميره مع الزبادي والحلبه، بس خميره طول ما مفيش اسهال. العسل والخميره طول ما مفيش اسهال. في اي نوع من انواع الاسهالات يبقى ما نحطش ابدا خميره لما نعالج الاول، عشان ما يحصلش عندنا نافق ويحصل طبعا اسهال اكتر ويتعبوا اكتر فيحصل نافق. فاحنا طول ما مفيش اسهالات نحط عسل وخميره، مفيش اي مشاكل، تمام. والفراخ اللي حجزناها لوحدها دي نزود لها علافات وسقايات، وننزل بقى بالخلطات بتاعتنا بتاعت زياده الوزن ونزود التهويه ونزود الفرشه وننضفها كويس قوي. هنلاقي الفراخ اتظبطت معانا واحده واحده، لكن ما نسيبهمش في وسط الفراخ الكبيره. والاظلام زي ما قلنا مفيد جدا للفراخ.
تعالوا دلوقتي هنملى العلافات كلها وبعدين نشوف المية هنحط فيها ايه. كنا في الاول حاطين السقايات الصغيرة دي، طبعا هما دلوقتي بقى بيستهلكوا اكتر في المية فزودنا السقايات الكبيرة. هنحط على السقاية الكبيرة دي، هي 2 لتر، هنحط عليها 5 سنتي خل، بس يفضل الخل يبقى بالليل عشان ما يعملش احتباس حراري بالنهار. تمام، هنحط الخل يبقى بالليل عشان ما يعملناش احتباس حراري. بس يبقى احنا حطينا في العلف الخلطة بتاعتنا، وكمان حطينا في المية الخل. الخل ده بنستخدمه كمضاد سموم، مش بنستخدمه على طول، يعني 3 مرات في الاسبوع و3 ايام ورا بعض لما نيجي نغير العلف. لما تيجي بقى المرحلة دي برضو هنعملها قدامكم. تعالوا دلوقتي ناخد كام كتكوت عشوائي كده نوزن ونشوف موازيننا ايه. احنا دلوقتي بقى هنوزن الكتاكيت بتاعتنا ونشوف الميزان ايه. طبعا النهارده عمرهم اسبوع، فالمفروض الميزان بتاعهم يبقى 180 جرام. احنا دلوقتي معانا الفراخ اهي، انا جايبه بس لان طبعا الميزان لازم الفيشه هو يبقى جنبها، مش شغال بالشحن، يعني انتوا عارفين ان هو بايظ، فاعذروني بقى. اخدنا كتكوت اهو، بسم الله بسم الله ما شاء الله لا قوه الا بالله. 220 ثواني لان ايه الميزان صفر. تمام، الفرخ اهو بسم الله 220 زي ما احنا شايفين اهو، الكتكوت 220. طيب هننزل ده هنا، ناخد واحد تاني، بسم الله بسم الله. استنى، ما شاء الله 230، بسم الله ما شاء الله. هنشوف واحد تالت، خليك هنا انت، بسم الله. تعالى كده بس. معانا واحد تالت 220. هنشوف غيره، تقريبا هما ميزان واحد، يعني برضو 220، هو المفروض 180. فاحنا كده ما شاء الله لا قوه الا بالله، يعني ماشي معانا كويس جدا، احسن من المعدل الطبيعي كمان. هنشوف كمان غيره، ناخد من هنا. تعالى انت، شكلك صغنن، شكلك كده اصغر واحد، استنى. 225 زي ما احنا شايفين اهو اهو 225. اخر واحد معانا اهو، هنشوف بقى ده 210، ده اقل واحد فيهم 210. طبعا برضو اقل واحد وزنه كويس جدا، لان المفروض يبقى ميزاننا النهارده 180. وزي ما شفنا كده مع بعض الميزان ماشي معانا كويس الحمد لله بفضل الله، الميزان احسن من الطبيعي كمان. فاحنا هنمشي زي ما احنا. يا ريت الناس اللي بادئه معايا، في ناس كتير كانت قايله ان احنا هنبدا مع بعض كلنا، اوزنوا وعرفوني الميزان معاكم ماشي ازاي، عشان لو لا قدر الله في اي مشكله نحلها ونمشي مع بعض خطوه خطوه، نطلع كلنا ان شاء الله باوزان كويسه. دي كانت حلقتنا النهارده، يا رب تكون عجبتكم. الناس اللي اول مره تشوفني ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. استنوني بكره ان شاء الله في حلقه جديده، ونشوف في الاسبوع التاني هنمشي مع بعض ازاي. كان المفروض يعني لو احنا الكتكوت مستلمينه بايت او في اي مشكله كان هيبقى وزنه اقل من كده، وكان هيجيب ال 180 بالعافيه، ده لو كان جابهم لو الكتكوت فيه عيب. لكن احنا كده ما شاء الله الكتكوت كويس وماشي معانا كويس. اوزنوا وعرفوني، مستنيه تعليقاتكم ومستنيه رسايلكم، اطمن ان شاء الله معاكم على الفراخ اوزانها ايه. كلموني على صفحه الفيسبوك او على القناه. استنوني بكره ان شاء الله في حلقه جديده، اشوفكم بخير.